أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود ولا وقت معدود هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الإخوة المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل لأن الله عز وجل يقول ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وأوصيكم ونفسي بالعفو والصفح والإعراض عن الجاهلين لأن الله عز وجل يقول مخاطبا لنبيه صلى الله عليه وآله وسلم خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين أيها الإخوة المؤمنون من الصفات العظيمة المحمودة بل من أمهات الصفات والأخلاق الحلم والأنات الحلم معناه العقل والفهم والأنات هو ترك العجلة وضبط النفس فالحليم اسم جليل من أسماء الله الحسنى وقد وردت هذه الكلمة في القرآن الكريم 11 مرة والله غني حليم والله غفور حليم والله عليم حليم فالحليم الذي لا يعجل العقوبة على عباده بسبب ذنوبهم وقد استعملت هذه الكلمة
للأنبياء السابقين أمثال إبراهيم وشعيب وإسماعيل عليهما الصلاة والسلام، وهؤلاء كانوا أشد الناس صبرا واستقامة وبلاء على أقوامهم. قال الله سبحانه وتعالى عن إبراهيم عليه الصلاة والسلام: إنه لأواه حليم. وقال عن شعيب عليه الصلاة والسلام بلسان قومه: إنك لأنت الحليم الرشيد. وقال تعالى عن إسماعيل عليه الصلاة والسلام: فبشرناه بغلام حليم. أيها الإخوة المؤمنون، إن رسولنا العظيم محمد صلى الله عليه وآله وسلم بلغ قمة هذا الخلق العظيم ووصل إلى ذروة هذا الأدب، فإنه صلى الله عليه وآله وسلم لا يغضب لنفسه ولا يغضب لشيء من الدنيا، لكنه إذا تعدي الحق لم يقم لغضبه شيء. قال أنس بن مالك رضي الله عنه: خدمت النبي صلى الله عليه وآله وسلم 10 سنين فلم يقل أف لي ولم يقل لم فعلت وهلا فعلت كذا. وقد جاء في صحيح البخاري وصحيح مسلم عن أنس رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاء أعرابي فقام يبول في المسجد، فقام الصحابة رضي الله عنهم وقالوا: مه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: دعوه لا تظلموه، أي لا تقطعوا عليه البول. ثم لما فرغ من البول فدعاه النبي صلى الله عليه وسلم وقال: إن هذه المساجد لا تصلح لمثل هذا من البول والقذر والنجاسة، إن هذه المساجد للصلوات ولتلاوة القرآن ولذكر الله عز وجل. ثم أمر رجلا من القوم فجاء دلو من الماء فصبه عليه. وللحلم والأنات فوائد كثيرة ومنافع جمة وثمار عظيمة في هذه الدنيا وفي الآخرة، وذلك ما أشار إليه النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه: من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله عز وجل على رؤوس الخلائق حتى يخيره من أي الحور العين ما شاء. هكذا قال النبي صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة المؤمنون، جعل الله عز وجل الحلم والأنات من صفات عباد الله المتقين، فالحلم والأنات والصبر والعفو والمغفرة جعل الله عز وجل من علامات القوة، لا من علامات الضعف ولا من علامات الاستكانة ولا من علامات العجز. وهذه الصفة أي صفة الحلم من صفات عباد الرحمن الذين تحدث الله عز وجل عنهم في القرآن الكريم: وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، أي قالوا قولا يسلمون فيه من الإثم ومن القبح ومن اللوم ومن سوء العاقبة ويعرضون إعراضا تاما عن الجاهلين. فالنبي صلى الله عليه وآله وسلم قد دعانا إلى هذه الصفة أي صفة الحلم. فالجهل في القرآن استعمل ضد الحلم ليس ضد العلم، فإن الجاهل في القرآن كل من عصى الله عز وجل، الجاهل في القرآن كل من غلب الشهوة على الحق، الجاهل في القرآن كل من غلب الهوى والشهوة على العقل، والسفيه الجاهل الذي قد خالف الشريعة الإسلامية ولو كان حاملا للشهادات العريضة الواسعة. ولا شك أن هناك مرتبتين: مرتبة العدل ومرتبة الفضل. فأما مرتبة العدل فهي أن تقابل السيئة بالسيئة. قال الله سبحانه وتعالى: وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. وأما مرتبة الفضل فهي أن تقابل السيئة بالحسنة، بالكلمة الحسنة، بالقول الجميل، بالكلمة الطيبة وبالسيرة المثالية. ذلك لأن الله سبحانه وتعالى يقول:
السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. أيها الإخوة المؤمنون، مدح الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم المؤمنين الصادقين الكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والمحسنين كذلك مدحا كثيرا، وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. وقد وردت قصة في صحيح البخاري أن بريدة بن حصن إنه مرة استأذن على عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وكان أحد أجلاف الأعراب وكان أحد جفاة الأعراب وكان سيدا في قومه، فأذن له عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فدخل عليه وقال: يا ابن الخطاب، والله لا تعطينا الجزل ولا تحكم بيننا بالعدل. فغضب بذلك عمر رضي الله عنه فهم به، وكان أحد الجلساء قال لعمر رضي الله عنه: يا أمير المؤمنين، إن الله سبحانه وتعالى قد أمرنا بالإعراض عن الجاهلين، قال تعالى: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وكان عمر رضي الله عنه وقافا عند كتاب الله عز وجل فتوقف عن ذلك. قال الله سبحانه وتعالى: واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. فالهجر الجميل الذي لا أذى بعده، والصبر الجميل الذي لا شكوى بعده، والصفح الجميل الذي لا إتعاب بعده. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في وصيته لصحابي: لا تغضب. معنى لا تغضب أي لا تطع الغضب، بل أنجم النفس وألجم لسانك بلجام التقوى. وأيضا مدح النبي صلى الله عليه وسلم الأشج لعبد القيس: إن فيك لخصلتين، العلم والأنات يحبهم الله. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه، ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قامع عساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين، اللهم شتت
اللهم مزق جمعهم، اللهم فل حدهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم، وادعوه يستجب لكم، واذكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأهم وأتم وأجل وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.